السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا الاستعداد اليوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، ونؤكد على الذين هم معنيون بالقرعة العشوائية الأمريكية. نؤكد على هؤلاء. أكيد الأسابيع المتبقية من تفاصيل إجراءات DV 25 بالنسبة للمعنيين بالأمر، لازم أن نجد ملفكم مكتمل ليس به أخطاء، وليس ناقص من أيها وثيقة، وليس بالملف شبهات متعلقة بالتزوير في البيانات والمعلومات الخاصة بكم. على كل من هم يهمهم الأمر ولديهم مقابلات في الأسابيع المتبقية المقبلة، عندما تصلكم رسالة الموعد والمقابلة، هناك إجراءات مهمة تتبع ما بعد التوصل بهذه الرسالة، من ضمنها جمع الوثائق التي عليكم استلامها من الإدارات والمصالح المعنية في بلدانكم الأم. والوثائق المطلوبة سبق لي أنني وضحتها عبر القناة. ممكن لكم العودة إلى برنامج عبر القناة تطرقت فيه إلى الوثائق المطلوبة يوم المقابلة، والمتعلقة أكيد بأصحاب القرى الأمريكية، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وأكيد عليكم قبل تسلم الوثائق المطلوبة منكم من المصالح المعنية في بلدكم الأم، نؤكد عليكم مراجعتها عند استلامها، ولكي لا تشكلوا على أنفسكم مشكل، عليكم مراجعتها، أي مراجعة الوثائق عند استلامها من المصالح المعنية في بلدكم الأم. ونؤكد عليكم مراجعتها، ولكي لا تشكلوا عليكم مشكل يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه في حالة وجدنا خطأ ما في وثيقة أو وثيقتين أو أكثر، فهذا ممكن أنه يشكل عليكم مشكلا يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. ممكن أنه ترفض لكم التأشيرة بسبب خطأ من ضمن الأخطاء التي قد نصفها بالفادحة والغير المقبولة يوم المقابلة. نؤكد يجب عليكم أن لا تستهينوا بأيها وثيقة مطلوبة منكم يوم المقابلة، واعلموا بأن الملف الذي سوف تصحبوه معكم يوم المقابلة أكيد به جميع الوثائق المطلوبة منكم. ولا تنسوا بأنه عليكم ترجمة الوثائق المطلوبة منكم إلى الإنجليزية، ونوصي كذلك عليكم بمراجعة جميع الوثائق المترجمة، والتأكد من أن مكتب الترجمة مشهود له بالمصداقية والكفاءة من حيث الترجمة، لأنه الخطأ أو الأخطاء في الترجمة كذلك ممكن أنها تشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. يجب أن تنتبهوا لهذه الأشياء المهمة المتعلقة بملفكم. وهناك كذلك الموعد المهم الذي يعنى بالفحص الطبي، أو نؤكد هنا على الملف الطبي. يجب أن تقوموا بهذا الإجراء المهم قبل المقابلة أو بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، ليس بالمشكل. ونؤكد على أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية لأجل الحصول على الملف الطبي الذي سوف ترفقوه معكم يوم المقابلة مع ملف الوثائق المترجمة. نؤكد على نقطة مهمة: في حالة وجدتم أن عيادة الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية عليها ضغط ولا يمكنكم أخذ موعد مع الطبيب قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، فممكن لكم أخذ موعد مع الطبيب بعد إجراء المقابلة بالسفارة الأمريكية. هذا ليس بالمشكل، لأن هناك سبب هو الذي جعل منكم بعدم حجز موعد مع الطبيب قبل المقابلة، لأن هناك أناس كذلك لديهم موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، وأكيد هناك ضغط بالعيادة، وهذا قد يؤجل أخذ موعد معه لهذا السبب. وممكن ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية
تقوم بحجز موعد مع الطبيب لأجل إتمام إجراءات الحصول على الفيزا. إذن ليس بالمشكل أخذ موعد مع الطبيب سواء قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية أو بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية. ونؤكد حاليا، وهنا نؤكد على الأسابيع المتبقية القليلة، ممكن أنكم تشتغلوا على حجز موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة قبل المقابلة، أكيد بالسفارة، لأنه ممكن أن الوقت يداهمكم عند إتمامكم لإجراءات المقابلة بالسفارة، وما بعدها ممكن أن تجدوا مشكل في أخذ موعد مع الطبيب بحكم الوقت المتبقي لانتهاء DV 25 هو قليل، أي أسابيع قليلة، وسوف تنتهي إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025 في سبتمبر المقبل، أي شهر 9 من سنة 2025. لهذا الأمر في الأول وفي الأخير يعود ويرجع لكم كمعنيين بالمقابلات بالسفارة الأمريكية، ونؤكد على الذين سوف تحدد مواعيدهم في الأسابيع التي هي متبقات وهي قليلة. عليكم التأكيد على عيادة الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية بأنه يجب أخذ موعد معه قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهذا لصالحكم بحكم أن الوقت المتبقي ممكن أنه يداهمكم، وممكن أن الفحص الطبي يروح منكم، وممكن أنه لن تتمموا إجراءات الحصول على الفيزا في الأخير، وهذا نؤكد عليه لصالحكم ولكي ترافقوا معكم الملف الطبي مع ملف الوثائق المترجمة يوم المقابلة بدون تأخير، بدون حيرة وبدون قلق، وكذلك بدون أنه تنتظروا موعد مع الطبيب ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه ممكن أنكم تجدوا مشكلا كما وضحت لكم قبل قليل بحكم الوقت الذي ينفد منكم، وممكن كذلك أن الوقت قد يتدارككم، ولكن هنا نؤكد لكم واسع النظر في هذا الشأن، لأنه في حالة فرضا أخذتم موعدا مع الطبيب بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، فهنا الفيزا تظل معلقة. عندما نقول بأن الفيزا تظل معلقة ما بين قوسين إلى أن تتمموا إجراءات الفحص الطبي ما بعد المقابلة، وعليكم ما بعد الفحص الطبي إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل إتمام الحصول على الفيزا في الأخير، لأنكم أصلا أجريتم المقابلة بتاريخها، وتاريخ المقابلة أكيد هو محدد من طرف السفارة الأمريكية ولا يمكن التلاعب به أو عدم الحضور له في وقته المحدد من طرف السفارة الأمريكية. إذن هذه هي الإجراءات المهمة التي يجب أن تشتغلوا عليها كاستعداد ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة وما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن هناك نقاط وضحناها لكم، عليكم الاستعداد لها بنظام وانتظام لكي تمر أموركم بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. إذن ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة عليكم بترجمة الوثائق إلى الإنجليزية، وضحنا لكم كيفية الاشتغال عليها بضوابط، وكذلك بالنسبة لحجز موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية كذلك إجراء استباقي مهم. ممكن ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية ممكن لكم إجراء الفحص الطبي ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، ولكن نؤكد بالنسبة للوقت المتبقي كتفاصيل إجراءات DV 25 اقترب من نهايته، ونصيحة مني لكم للتأكيد عليكم أخذ موعد مع الطبيب على السريع، أي تقوموا بتأكيد مهم لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية لأجل موعد معه لكي تتموا أو تتمموا الفحص الطبي، وكذلك تتحصلوا على الملف الطبي قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهذا سوف يجعل مقابلتكم تتم بأريحية بدون مشكل، وأكيد سوف تتمموا
إجراءات الحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. إذن عليكم أن تشتغلوا على كل الإجراءات التي وضحناها لكم كإجراءات مهمة واستباقية ما قبل يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية، وإن شاء الله خير. نتمنى لكم جميعكم التوفيق، وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم.